8. وين هسه خلينا نطلق الحمام؟ يا الله، السلام عليكم اخوان، حياتنا لكم. واليوم سباق ثاني لأندية بغداد الرصافة، سباق النعمانية 120 كيلو. ها اخذتها؟ عاشت ايدك، عاشت ايدك. ان شاء الله بثمانية انطلاق، مو عندي. ان شاء الله بثمانية انطلاق ان شاء الله. هاي اخواننا اهل النعمانية، احنا نتشكر من عندهم. ها ايه هاي جماحن، جماحن حجي باسل. الساعة 8. ها؟ ها؟ ضباب. وينك ضباب؟ وينك؟ والله ها؟ تأخر ربع ساعة. لا يا عم. تأخر راسك ما اعطيني زباين. الأجواء فوق المثالية، وهاي الشمس. هاي الشمس شوفوها، حتى الخيال هنا مبين. اجواء تخبل. ان شاء الله انطلاق الساعة 8. يلا اخوان تحضروا عيني، بعد لنا 6 دقائق يا وليد. طبعا احنا نشكر من اخواننا بالنعمانية، مرتضى وحسين علاوي والولد كلهم، علاوي علي مهدي قام الريوق، جابوا لنا الريوق وجو. رحم الله والديكم حسين، رحم الله والديكم. اعزوبية اهل النعمانية المعدلين، كل سنة هاي، كل سنة هم متواجدين ويانا. اخوان هذا سباق النعمانية مثل ما قلنا 14 نادي، 540 هاوي، عدد الحمام ما يقارب 19,000 حمامة. سباق 120 كيلو. ابو حبيب، الحلم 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 وين؟ ها؟ بسرعة بسرعة. هلا ابو جاسم، شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ ها؟ ما الا روح من الحول. مين؟ من الحول. شو اسوي؟ شو اسوي؟ خاف. اي شو اسوي؟ اسمعني على فكرة حمام بعد ما اخليه يدخل. ابو حبيب، راح اقف هناك. عطلنا 8 كيلو من العربات قبل 8، 8 الا 5 كيلو من العربات. 8 الانطلاقيه، ابو عباس يرفع العلم يطلق الحمام، كل واحد يطلق الحمام قبل يرفع العلم خارج السباق. يلا اخوي انت بقى 5 دقائق يا وليد. يلا عيني يا ابو عوف الريوق بعدين تريقون. شوفون العلم الرفع تطلقون الحمام. يلا عمار، ما اريد احد عادل، ما اريد احد يوقف يم الحمام هنا، كل برا العربات. التصوير اللي تصورون يا ولد، ما حد ما يوقف هنا، الكل على صفحة تصير. اي ان شاء الله. بعد دقيقتين ان شاء الله راح نطلق الحمام. الاجواء مثاليه. هاي الشمس باعوا. سباق النعمانية الأبطال بغداد الرصافة، مسافة السباق 120 كيلو، مشاركة 14 نادي، 540 هاوي، ما يقارب 19,000 حمامة. هذا السباق المميز على مستوى الوطن العربي من حيث عدد الحمام وعدد الهواة وجودة الحمام اللي يدخل بهذا السباق. موفقين إن شاء الله أبطالنا بغداد الرصافة. الأجواء مثالية، هو سرعته 5-6، الشمس واضحة، الرؤية جدا عالية. حبيب أبو حسن ورد، إن شاء الله ما بقى شيء راح نطلق الحمام. اطلق، يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. الساعة 8 انطلاق الحمام، أبطال الرصافة، اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا الحمام مفتر اليوم، مفتر اليوم، عدل وقبل. ها نعم تلقى هاي قبل. غير باقي تروح ابوقاي. ها؟ لا لا هاي نامت منا، راح الحمام. اللهم صل على محمد وآل محمد. راح الحمام كله. اجواء فوق الدرجة الاولى. راح كلها راح. ماكو حتى بالزوم يجي. اي والله ابو حمية سيوفي بالقران ما افترت من العربات، نص هيجي نص فره عدلت روحها وكلها قبل. حبيبي قيس علي تشرف بيك اخوي. ابو عبوسي احد ابطالنا ابطال العراق المميزين، شنو اليوم الفكه هاي الروعة والجميلة ابو عبوسي؟ اليوم اخرنا الحمام للساعة 8، الشمس صعدت عالية حلوة والاجواء مدى الرؤية ما شاء الله 4 كيلوات 5 كيلوات، والهواء الجو دافي حلو، والحمام انطلق انطلاقيه ما شايف انا مثلها ابد بكل السباقات اللي فكيتها مثل هاي الانطلاقيه ابد. ما الحمام ما افتر فوق العربات ابد من وجهه كله قبر. كل التوفيق ان شاء الله ابطال الرصاص. زين عدد الحمام 114 نادي و540 هاوي، ما يقارب 19,000 حمامه، لان ذيك الفكه بالزبيديه عندنا بال 21,000 حمامه. موفقين ان شاء الله، هاي السباقات المميزة القوية ابطال الرصافه، اتمنى لهم كل التوفيق ان شاء الله. الله يوفقك ابو حبيبي حبيب، بارك الله بيك، انت ما قصرت ابو حبيب الورد. عباس الغالي ربي يحفظك، احنا قدام هو. الله يسلمك حبيبي حبيبي. راح الحمام، راح حتى ماكو بالقران ولا طير فوقاي، كله راح. ابو علي يعني ساعة، يعني الكم للحسينية للهاي ساعة و50 دقيقة، ساعة و45 دقيقة، 50 دقيقة الكم. بغداد للامين بغداد جديدة يعني انا متوقع ساعة و35 يوصل الحمام، للمدينة ساعة و45، ساعة و43 دقيقة يوصل الحمام. نتمنى لهم كل التوفيق ان شاء الله. لان الاجواء هوا ماكو والجو دافي، هوا سرعته 4 5 6 هيك، يعني هوا ماكو بعد العلم ما يتحرك. شمالية حلوة ودافيه. ابطال اخواننا بالنعمانيه. ها؟ حج باسم ضل حسين مرتضى علاوي. الله يحفظك ابو عباس، موفقين ان شاء الله. ايه على منير. كوبايتين. الله هاديك. هاي تور. شوربة ابو عباس الصبر. ها؟ شوربة ولا بسوق؟ يلا شك تطلع نعم الله. يا واحد. هذول زوبية اخواننا المعدلين خوات النعمانية الابطال. هاي كل سنة احنا متواجدين ويانا من الساعة 6 الصبح، ويضيفونا يضيفوا اخوانهم اهل بغداد. اي كل سنة كل سنة الولد ما يقصرون. اي والله. والله والنعم منهم. والنعم. قريش هاي ولايتي. اي والله نعم. ما مثلكم كل شيء ماكو. تحياتنا لكم، اتمنى لكم كل التوفيق ان شاء الله.